عسلامة مدام. عسلامة. لاباس عليك؟ الحمد لله، الشدة في ربي. الحمد لله. باهي، فكرنا في وضعيتك، تعديت معنا انت المرة الأخرى، juste لخص لنا شوية شنو صار باش نتعرفوا على جديدك. أنا وضعيتي من نهار 20 جانفي، صارت بالضبط نهار 20 جانفي الحادثة ذي متاعي. ولدي صغير قاعد قدام باب الدار، لا طاح لا دزوه، يروح المهبول متخلف هذاك يروح ما يلزمناش البر. باهي، ولدي هذا. هي المشكلة بدات بولدك هذا. هذايا هو الصغير هذا، ما عمل حتى شيء، قاعد راهو قدام باب الدار، ما ضرب حتى حد. يروح المتخلف المريض هذاك المهبول يروح. يا لندرا هذايا معناتها حقوق طفل، طفل راهو طفل عمره 8 سنين، طفل عمره 8 سنين تقول له هكايا مهبول ومتخلف ومريض. بديت هذيك المشاكل، كسرت كرهبتي، كسروا لي حانوتي، هجموا عليا للدار، فهمت؟ المرأة هذايا بالسيوفة يجري ورانا، ولدي بالسكينة نهار السبت maximum. سكينة. نسمي ما يسالش. من غير ما تسميه. يحصر فيا بالسكينة، في يده سكينة وفي يده حجرة. قال لي والله لما ليش أنت طفل صغير، شنو دخلك في الموضوع؟ كيك ما نقراش. قال عليه يا مدام، شنو هو السبب نتاع هذا الكل؟ قال لك القراية ليه ما تلزموناش لهنا، دارنا ما نسكنوش فيها، من نهار السبت ندور انا. عندهم مشكلة مع الدار؟ ما نعرفش عليهم شنو هي مشكلتهم بالضبط. ما قعدتوش حكيتوا شنو هي الموضوع؟ مركز عيط لهم يا خويا، عيط لهم، خلينا نبقى. ما عيط لهمش؟ ما عيط لهمش. ما فماش حوار ما بيناتكم؟ ما لا نحاوروهم لا يحاوروا. هما كان ضرب وعرك وسيوفه. كان سيوفه، ضرب، عرك، سبان وكلام من نص وقلب راهو. كيفاش تبدا العركه؟ كيفاش تبدا؟ فماش حتى هكا طرف حوار باش تحكيوا شنو السبب، شنو طالبين منكم؟ نحكي لك العركه بدات في راس ما حلت حانوت بقرض، حلت حانوت بقرض في راس، كل يوم ياخذ كعب قشو يقعد قدام الباب. نهار عاد هو قاعد، خرجت مراة تسب فيه، تسب فيه، تسب اختي الصغيرة. هي خرجت قعدت بعدها في راس، خرجت المراة ذي جارتنا تسب فيه، سبت وقالت له غير سبب، من غير سبب هكاك. قالت كيف نخرج انا ما نحب حتى طفل يقعد في الحومه. معناها سوى انتوما ولا بقية الجيران؟ لا، نحن برك. عاد المريض مهبول ما يقعدش قدام الباب. الكياس نحكم فيه انا ومحرز، ماطر كاملة نحكم فيها انا ورئيس المركز محرز. لا يقعد لا من غير ما تسمي رئيس المركز. المحاضر هذوما هما المحاضر هذوما كلهم، ما فما حد شيء. قيد محضر وبرا روح، قيد محضر وبرا روح، قيد محضر وبرا روح، اتو نشوفوا لك حل، قيد محضر وبرا روح. لنهار السبت برك مشيت انا وراجلي ولادي نهار السبت، صدقني ما نجمش حتى نتكلم. هات شريبه عطيوها تشرب. تصور انت قدام مركز شرطه، زوز كرهب، يجي هذا جارنا يجبد بابا من هنا والاخر شد السيف قدام الباب باش يذبحوه. معناه ما فماش امن، ما فماش امن في ماطر راهو، ما فماش امن بالحق. راني نحكي ما فماش امن، راني بالرشوة بالفلوس. ولادي انا مهده، انا وخمسة صغار راهم 5 قصر، راني تعبت. راجلي تعب، ما عادش ينجم، ما عادش ينجم، راجلي ما عادش ينجم، تعب سيء على الاخر. ماينه قال لي راني ماينه، مش نمشي ونخليكم. وين مش نمشي يا ربي، انا وخمسة صغار راني، راهم 5، راهم و5 يقراو كلهم، كان هذايا bébé كهو. معناها توا كلهم ما يقراوش. ما يقراوش من جونفي. ما عدوش التقييمات، ما عدوهمش الامتحانات، ما عدوهمش. انا ولدي نبعثه مش يحلوا له وجهه ولا مش يحلوا له راسه ولا مش يدغروا فيه سكينة. انا نبعث ولدي يا لندرا، انت تتصور ام تتصور ام معناتها بالقيامة نتاع ام تبعث ولدها مش يحلوا له كرشه؟ تتصورها انت؟ انا نبعث ولدي مش يحلوا له كرشه؟ كيفاش ما فهمتش؟ يجروا وراها بسكينة. علاش؟ ما يقراش، ما يمشيش يقرا، السيد هذايا ما يقراش، ما يقراش. ولدي هذايا ما يقراش، هذايا ما يقراش نفس الشيء. لا هذا تقييم، لا هذا تقييم، لا الطفلة الصغيرة تقييم، لا الطفلة الكبيره. معناها كان واحد من ولادك يخرج يمشي يقرا يقتلوه. ça y est ça y est. نقول لك علاه. يخرج في راس، يخرج ها؟ في راس، ça y est تذبح. نقول لك علاه. على اختي مشيت. فهمتني؟ تعبنا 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 والله. راجلي صدقني قال لي انا مش نخليكم ونمشي، راني تعبت راني تعبت راني تعبت، ما عادش نجم ما عادش نجم. نور قال لي مش نمشي، وين مش نمشي انا وخمسة صغار؟ رانا تعبنا، دارنا ماناش نشكو عطونا، ماناش نشكو عطونا. شوفوا لنا حل مع السلطات، شوفوا لنا حل مع السلطات، شوفوا لنا اقوى سلطه، شوفوا لنا وزارة الداخليه، شوفوا لنا المدير الامن، شوفوا لنا اي حكايه، رانا تعبنا. وكيل جمهوريه، اي حاجه، رانا تعبنا. انت تعديت معنا برشا مرات، ما مراش في صوتك وصل. ما وصلش صوتي، انا اللي ريته ما وصلش ما وصلش. راني تعبت تعبت بالحق. تصور انت امراة انا وخمسة صغار ندوروا في كياس، رانا في تونس، رانا مواطنين توانسة توانسه، رانا جنسيتنا تونسيه. سيادة رئيس الجمهورية، أنا نتوجه لك بنداء، راني تونسية. معقول هذايا؟ معقول يصير في تونس؟ زوجك وين توا؟ مشى يدور من قبيلك، هو يدور من بلاصة لبلاصة. معاه بقيت صغارك؟ ما نجمش مسكين، قال لي راني ما عادش نجم، ما عادش نجم، قال لي راني ما عادش نجم، تعبت تعبت. ما فماش باب ما دقيناهوش، ما فماش بلاصة ما مشينا لهاش، ما فماش امن ما وصلنا لوش، ما فماش حتى شيء. ريت اللي تصوروا في مخك الكل مشينا له. حقوق المرأة وين؟ حقوق الطفل هذا المضطهدة وين؟ طفولة راهي هذيا ما عنده حتى ذنب، طفولة مش يقرا هذايا غدوة، هذايا غدوة يا لندرا. نسأل سؤال بركة، كان جا ولد محامي ولا ولد وزير ولا ولد مدير ولا يصير فيه هكا؟ ما يصيرش. على خاطره زوالي، على خاطره زوالي تحت السقين يتعفز. اختي مشينا نحنا نقرو نهار برك، ايه اختي شدوها عطوها تريحه بالكاوتشو. انا جيت باش ندافع عليه، نفك فيها جبدوني عطوني تريحه. ها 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 جبدوني عطوني تريحه بالكاوتشو، هربت بحرارة الروح. دار مسكرة مقفولة، داري مقفولة، ندال اللي يضربها. الحانوت مسكرة كيف كيف نفس الشيء، هذيك مورد رزقي أنا وخمسة صغار. راجلي تعب تعب، ريت ولد الناس تعب تعب، ما عادش ينجم. قال لي يا بنت الناس راني ما عادش ننجم. يا عباد ربي راني مواطنة تونسية، راني منشئي تونس وعايشة في تونس وبابا تونسي وأمي تونسية. علاش أنا وخمسة صغار نضيعوا؟ ويني بالحق، ويني حقوق المرأة، وين حقوق الطفل؟ شكرا مدام، وإن شاء الله المرة هذه صوتك يوصل. إن شاء الله. أنا آمنة اللي معناتها نحب يلقوا لهم حل، نحب تطلع لهم، نحب يطلع لهم أمن، نحب يعيطوا لهم أمن، نحب حل، نحب حل، نحب حل يفرحكم. نمروية 27 055 136. نمروية 27 055 136.